حيت c'est l'équipe nationale. L'équipe nationale, c'est pas ما عندناش 20 ماتشات باش نتيستيو. عندنا l'entraînement، كنشوفوهم في l'entraînement، كنجربوا في l'entraînement. حك عندنا un match officiel في تنزانيا، واش انا غندخل ابقار ولا غندخل عبد الحميد باش نشوف واش يقدر في le futur يدخل وحنا رابحين بواحد ولا بجوج zéro؟ C'est pas des tests. Les tests كنديرو في les matchs amicaux. في les matchs amicaux، انا دابا عام ونص هنا، خصني نجبر l'ossature ديالي. ملي كاين l'ossature ما عنديش باش نجرب. علاش غنجرب؟ انا كنجوز ديما l'expérience ديالي. حنا ملي انا كنت في 2004 كان عندنا الدفاع شكون؟ ودو، طلال، النيبات. واش كنا كنجربوا نشوفوا واش طارق شياب يقدر يدخل ولا هذا تبليسا؟ ولا هما ثلاثه السبوع هما اللي كيلعبوا وهي اخرين كيستناو. ونهار اللي غندخلوهم خصهم يكونوا في مستوى. ولاش درتهم في la liste؟ كنأكد ملي غيدخلوا غيكونوا في مستوى. و l'excuse future ديال وعمرو ما لعب قبل باش يعرف، نقول لك une charnière centrale, c'est pas en 20 minutes ولا une demi-heure, il y a des entraînements. هاد les deux jeunes، ابقار وشادي، كيلعبوا titulaires في la Liga. Donc امن ملي كتلعب ضد ريال مدريد وكتلعب ضد برشلونه وكتلعب ولا دخلتك في Coupe d'Afrique، خصك تكون موجود، sinon ما نجيبهمش. عبد الحميد titulaire في فرنسا دابا يمكن 5 سنين ولا 4 سنين، هو ال capitaine. Donc ملي غيدخل غيكون موجود. ما عنديش انا ديك الخوف ديال عمره ما لعب مع هذا ولا مع هذا. C'est ma logique à moi. يمكن راني غلط، بالحق trouver des choses ou des excuses ديال عمره ما لعب دقيقه باش نعرفوا واش عنده مستوى ولا كاين، ça veut dire انا بالنسبه لي عنده مستوى. ولا كيلعب في la Liga عنده مستوى باش يجي، ولا دخلتو ça veut dire غندخلو عنده مستوى. باش نسالي، سهله، عطية الله دخلتو في المونديال ضد كرواتيا، كان لعب قبل؟ ما لعبش. دخل، قضى الغرض. هي هذه الكره اللي كنعرف في المنتخب، كنعرف شي حاجه اخرى ديال دخل ولا ما دخلش. ولا داخلين هنا ça veut dire عندهم le niveau. ولا احتاجناهم، y a pas une excuse. ما كانش علاش دخلتيني 10 دقائق ما كنتش عارف. خصك تكون موجود. هذه البلاد، هذه المنتخب. ولا جبتهم، c'est qu'ils méritent. C'est des jeunes d'avenir, ils jouent en Liga. La charnière centrale، باش ما نكذبوش، كنعرفوها، الدفاع كنعرفوها، ويا خصهم يكونوا موجودين باش يحركوهم، باش يبينوا هما هنا. ولا احتاجناهم غيكونوا موجودين بحال في كاس العالم. ومن بعد باش نسالي على الكاس العالم، قلتي ما كانوش ماركاو ضدنا قبل وماركاو ضدنا. اكثر كتطلع في la compétition، اكثر le niveau كيطلع. في الاخر ما لعبناش مع فرقه صغيره في المونديال. ملي دخلنا لعبنا مع فرنسا في demi-finale ولعبنا مع كرواتيا match troisième, quatrième place. Donc اكيد غيماركيو علينا هاد الفراقي، يقدروا يماركيو علينا. C'est comme ملي كيهضروا لنا على les statistiques ديالنا في العام ونص اللي الناس ما باغينش يعرفوا، لعبنا 7 matchs contre ال top 10 mondial. انا ملي جيت لعبنا 18 ماتش يمكن ولا 17 ماتش، لعبنا سبعه ماتشات بعدا مع ال top 10 mondial, deux fois la Croatie. ومن بعد شوف le classement FIFA, les 10 meilleures équipes. يمكن في ديك 5 سنين و 6 سنين لعبنا un top 10 ولا deux top 10 في l'histoire ديالنا. حنا لعبنا في عام ونص. Bien sûr, on va encaisser des buts, bien sûr, on va avoir des défaites parce qu'on joue le top mondial. Bien sûr, ولا كنا استاهلنا، عندنا عامين ديال les matchs amicaux نلعبوا مع les 50e، مع les 60e، حتى انا نقدر نخرج invaincu ونكونوا فرحانين وما encaissيناش وعندنا احسن دفاع. امتى كتعرف الدفاع ديالك ولا المستوى ديالك؟ مع les meilleurs. حنا لعبنا مع les meilleurs في العام ونص. بالحق باش نسالي معاك، ce sera pas une excuse. ولا طرات في la compétition دخلوا الدراري وما كتبناش شي حاجه، l'excuse ce sera pas de عمرو ما لعبوا. Ce sera اما عندهم مستوى ما عندوش مستوى، انا اللي غنهز la responsabilité. Bon, nos adversaires, bien sûr, كنتبعوهم. الخدمه ديالنا هو هذا. عندنا un staff qui est élargi encore، جبنا encore plus de personnes في هذا staff باش نكونوا في مستوى، نكونوا في au niveau des grands pays mondiaux. Donc كنتبعوا، كنشوفوا. بالحق اللي كيامني وديما كنقولها والناس اللي كيعرفوني، هي حنا l'adversaire, c'est pas quelque chose sur lequel je m'adapte beaucoup. اللي مهم هي حنا. ولا كنا في مستوى ديالنا، y a pas une équipe qui peut nous faire peur. Après, اللي كنخاف هي هادي justement اللي كنقول لك، c'est l'humilité. خصنا ندخلوا ب l'humilité ديالنا. ملي on est une bonne équipe ولا خدمنا ensemble ولا عندنا l'état d'esprit اللي كان عندنا في Coupe du Monde، اللي كان عندنا sur des matchs d'après Coupe du Monde، وشفنا sur des matchs d'après Coupe du Monde اللي ما كانش عندنا ديك l'état d'esprit اللي كان ناقص. C'est ce qui peut nous faire défaut. Après, bien sûr, sans parler du climat, de l'adaptation, mais ça, ce ne sera pas une excuse بحال اللي قلتها. Mais la première crainte هي احنا. Mais, comment on dit valoriser? C'est pas valoriser. Comment? بالعربية؟ انا زعما ما حطيتش, c'est pas un cadeau اللي كنحطي لهم. Pour moi, ما كنشوفش l'âge, كنشوف le niveau ديالهم في le club ديالهم بعدا. Bien sûr, l'avenir كيلعب حتى هو كيعاون, parce que كتقول هذا مع le potentiel اللي عنده كيلعب في الفرقه ديالو pour le futur وعلى l'adaptation ديالو على الفرقه مزيان. بالحق كنشوف par exemple الصيباري, المستوى ديالو يستاهل يكون معنا, يكون عنده 23 22 ولا 30 سنه. بلال ديما كنت كنامن به, sinon ما نديش Coupe du Monde. عبدي حتى هو. عندنا شكون؟ ريتشاردسون, واحد الولد اللي كنتبعو من Le Havre. العام اللي فات مور Coupe du Monde انا مشيت لعندو Le Havre باش نحط له ال projet ديالو مع الاولمبي ومع l'équipe A, ودابا كيلعب titulaire ف Reims, première série. شادي رياض, c'est la même chose, c'est l'évolution U23. كان في بارسا ما كانش كيلعب, مشى يجبر du temps de jeu في بيتيس, كيلعب titulaire, donc عنده l'avenir. باني هما اللي يربحوا البلاصه ديالهم, c'est même pas هما اللي يربحوها. والصراحه باش نهضروا على ديك عاطفه, parce que هادي علمتها غير في المغرب, خصو يحيد العاطفه. العاطفه ما انا ما كنعرفش العاطفه. ولا شفتوا هاد la liste دابا, داز عام بين Coupe du Monde وبين Coupe d'Afrique, كاين 11 لاعبه اللي كانوا في Coupe du Monde اللي ما كاينينش هنا. وما عنديش انا شي مدرب في العالم اللي عنده واحد groupe كيبدلهم بحال اللي درت. ديما justement كيدير عاطفه, كيقول غنموت مع الدراري ديالي. انا كنشوف ملي اللي كيستاهل خصو يجي, وهاد الدراري يستاهلوا, داو Coupe d'Afrique, مشاو les clubs ديالهم لعبوا في première série و en plus ils ont une marge de progression, d'avenir. Donc عندنا une ossature ديال la Coupe du Monde اللي كانوا les titulaires, وهما اللي داو البلاصه ديال هادو اللي ما داروش le maximum باش يبقاو مع هاد ال groupe. و tant que انا غنكون هيدا غتكون المستوى ديال المنتخب. اللي يستاهل غيجي, خصو يبين, و la place, elle est très chère باش تبقى في هاد ال groupe. سفيان, c'est le choix le plus difficile. كان عندي بزاف د les choix. كان عنده مشاكل مع le club ديالو في l'enregistrement ديالو, donc ما قدرش يلعب les matchs ديال البطوله. لعب ماتش ديال كاس اوريدو, اليوم غيلعب ضد قطر القطري. كنتبعو, كنهضر معاه ملي مشى لهيه. واحد اللاعب اللي عنده الثقه ديالي, اللي كنامن ب les qualités ديالو وكنامن اللي يقدر يعاوننا في هاد la Coupe d'Afrique. باش ما نكذبش ونقدر وقلت له, ولا كنا 23 ما غاديش يجي, ولا كنا la liste ديال 23 ما نقدرش ندير le choix اللي درت معاه. Par contre 27, واحد joueur d'expérience يقدر يعاونني, ورا في la Coupe du Monde ومور la Coupe du Monde, الماتش ديال البرازيل اللي المستوى ديال سفيان مازال ما سالاتش. كنت نقدر نجيب رحيمي, كنت نقدر نجيب باطنا, كنت نقدر نجيب صلاح, كنت نقدر نجيب اخوماش, كنت نقدر نجيب بزاف د اللاعبين في هذا ال poste. بالحق اخترت سفيان et c'est mon choix. عندي الثقه اللي كبيره عليه وكنامن اللي غيرد لنا في ال terrain. الحق كيبان لي كيستاهل. علاش؟ شنو دار مع المغرب, les sacrifices اللي دار قبل la Coupe d'Afrique اللي كان دار في كاميرون, la Coupe du Monde اللي دار. Voilà, des fois عندي واحد جوكر غنحطو في سفيان. حاجه قلتها قبيله, جاوبت, ما كنديرش اختيار على اولمبي ولا ماشي اولمبي. كنشوف لي مهمه واللي مزيانه لينا كفرقه الاول. انا بحال اللي كنقول ما كنديرش la formation, وفي les équipes nationales ما كانش la formation. كان كيستاهلوا كاملين كيلعبوا. بحال اللي كنقول, كان واحد اللاعب في l'équipe de France عنده 16 سنه على 17 وغين زي غير ما كنقولوش خصو يدوز في les U20 ولا عندهم la place ديالهم. جاو قبل, جاو اليوم, واللي غيستاهل يكون عنده U17 ولا ما كنشاورش مع l'entraîneur ديال l'équipe U17 ولا كيبان لي خصو يجي, هي غنسقسي السعيد جبان لك وكل شيء. بالحق ملي كيستاهل كيستاهل غيجي. Après, il n'y a pas de message plus que les U23 جاو على الاولمبي. ما كنوجدوش اولمبي, كنوجدو Coupe d'Afrique. ما كنوجدوش 2025, كنوجدو 2024. C'est pas une erreur que je vais faire et c'est pas une erreur sur laquelle je vais chercher à dire كنوجدو، كنوجد والو، كنوجد 2024. اللي كيستاهل، يكون عنده 20 ans ولا يكون عنده 30 ans. شفتو في la présélection كان نور الدين امرابط في les 55، واخا عنده 36. كان حتى هو، على جاوب ديالك على رحيمي، باطنا وكل شيء، حتى امرابط مع l'expérience ديالو كيلعب Europa League في l'AEK Athènes، في واحد البطولة حتى هي اللي مزيانه، حتى هو كان كيستاهل. بحال كندير des choix، كندير les choix اللي كيبان لي le mieux pour l'équipe nationale، باش نكونوا في مستوى ديالنا، باش ان شاء الله نجيبوا هاد la Coupe d'Afrique. حنا دابا عام كنوجدوا في هاد la Coupe d'Afrique. Le discours سهل، ديما كنقولها، bien sûr y a psychologique، بالحق كاين شوية terrain quand même، parce que ولا كانت غير psychologique، عندنا la qualité في ال terrain، هادي عندك الصح. عندنا un groupe كاملين في مستوى، كاملين كيلعبوا في les bons clubs، كاملين en forme. الجامعة كتعطينا le maximum باش نكونوا bien organisés، باش tous les détails يكونوا مكونترولي. بان لي عندنا tous les ingrédients. Le côté psychologique، بحال اللي قلتي، حتى هو غيكون مهم باش نخرجوا من هاد la pression ديال هاد Coupe d'Afrique. خصنا نديوها، خصنا نديوها. بحال اللي كنقولها، c'est pas des mots، c'est pas des phrases اللي غتجيبنا la coupe. ماشي كل نهار غنقولوا خصنا نديوها، نديوها، ملي غنديوها. هادي la méthode Coué ما كنعرفهاش. اللي كنعرف هي الخدمه. غتكون عندنا peut-être entre 15 jours قبل le premier match ولا 17 jours، غنوجدوا باش نكونوا le jour J prêts، و match après match نكبروا كفرقه، باش ان شاء الله نكونوا في مستوى ديالنا، باش نوصلوا le maximum ديال هاد الفرقة اللي تقدر دير. Mais on aura ni d'excuses، كنفتشوا، ما كنفتشوش على les excuses، بالحق en même temps ما كنديروش pression كثار من ضغط. اللي نقدر نوصلكم، Coupe du Monde دازت، درنا demi-finale مزيان، نسينا. احنا غنزيدو القدام. دابا le quotidien، الخبز ديالنا هي la Coupe d'Afrique. بالحق اللي ما نقدروش نحيدو، demi-finale درناها درناها، يبغيو الناس ولا ما يبغيوش، اللي كيبغيونا يبغيو ولا ما يبغيوش، demi-finale درناها ديال Coupe du Monde، غتدخل في l'histoire. واخا كاينين الناس كيستناونا في الدورة باش ينقصوها، يقولوا ولا خرجوا في Coupe d'Afrique ما داوهاش، بحال ما داروا والو. درناها درناها. هذيك انا نقولها على اللي ما كيبغيوناش. اللي كيبغيونا، هذه هي، ما بقاوش يهضروا عليها. لا، غنهضروا عليها، ولادنا غيهضروا عليها وغنبقاو نهضروا عليها، علاش درناها. بالحق y a une nouvelle histoire اللي خصنا نكتبوا، هي la Coupe d'Afrique، une nouvelle histoire اللي غنديروها ان شاء الله، باش حتى هي من بعد نقدروا نهضروا عليها encore. بالحق ما نقدروش نديرو كثر من الضغط. نديوها نديوها، هذه ما كتزيدش القدام. زعما غنديوها هي، علاش قبل ما كناش بغينا نديوها؟ كنا بغينا نديوها، وفي le futur غنبغيو نديوها. Mais l'état d'esprit، ماشي انا غنمشي نقول لهم خصنا نديوها نديوها. هذه كاين خدمة كيفاش غنديوها، les ingrédients اللي خصنا نديرو باش نديوها، نكونترولو les détails، وان شاء الله ولا النية مازال كاينه، ان شاء الله غيكون خير. Voilà. بجوج، la forme du moment et l'expérience، parce que ما تقدرش تجي، بحال اللي كنقول، tu peux pas gagner une Coupe d'Afrique ou une compétition sans expérience. هذه ما كايناش وعمري ما شفتها. Et en même temps، حنا avec le staff خصنا نديرو les bons choix au bon moment، على l'état de forme، على شنو غنشمو في l'entraînement، على le match amical شنو غيعطينا، على le premier match de la compétition. الفرقة اللي غتبدا ماشي هي اللي غتكمل. Il y aura beaucoup d'ingrédients، وهذه الخدمة ديالنا ان شاء الله باش نديرو les meilleurs choix possibles. دابست عليها ملي كنت لاعب وملي كنت مدرب. ما كنشوفش انا ما كانش une règle اللي غيدخلوا معايا، خصك تجي من الوداد ولا خصك تجي من الرجاء ولا خصك تجي من الجيش، علاش، ولا تجي من البطوله، باش كاملين يكونوا فرحانين. كنجيب les meilleurs اللي بالنسبة لي، ديما كنقولها، بالنسبة لي، pour moi c'est les meilleurs اللي درت. Peut-être درت غلط، ديما كتوقع هادي، c'est des choix. بالحق باش انا ملي كنجلس مع staff غنجلسوا واش غنفرحوا هاد الجمهور ولا غنفرحوا هاد الناس. لا، حنا بغينا نفرحوا المغاربه، والمغاربة شنو باغيين؟ ما كيشوفوش واش هذا ديال ال club ديالهم ولا باغيين يربحوا، وحنا هادشي اللي بغينا نحطي لهم. بالحق انا باش نقول ديال البطوله، البطولة كنتبعوها. Pour moi، c'était compliqué aujourd'hui مع les joueurs اللي عندنا دابا اليوم في le haut niveau، اللي كيلعبوا Champions League، كيلعبوا l'Europa League، اللي كيلعبوا Conference League، اللي ils sont jeunes، اللي عندهم encore du talent. ما نجيبهمش باش ندير الغلط على شي واحدين، باش شي ناس يقولوا كاملين عندنا بطوله. لا، انا le message اللي كنصار الدراري ديال البطولة يخدموا، هما يكونوا في مستوى، بحال اللي داروا الدراري ديال الوداد ملي داو Champions League، بحال اللي كيديروا في les compétitions africaines. بحال اللي كيديروا بركان في les poules، هما الاولين. توريني منين انت tu es le meilleur dans ton continent وكتستاهل دير البلاصة ديال واحد، ولا يستاهل غيجي. الشيبي ما جاش عام ونص، هو لعب في بيراميد، كيلعب Champions League، هو غادي يخدم، عمره ما شفتو، كنتبعو في واحد البطولة هي اللي مزيانه، هو هنا. وزعما je veux pas moi cette histoire de مظلوم، هذا من الفاتح، هذا من بركان، ما كيبغيش، ما كيشوفش. اللي كيستاهل غيجي، واللي في المستوى، اللي غيماركي 30 buts في البطولة غتشوفو في la liste. Pour moi حتى واحد ما ماركا 30 buts، 30 buts في البطولة باش يكون في la liste. وكنشوف par exemple les FAR، كنت باغي انا نشوفهم هذا العام في Champions League في les groupes، ما دازوش حتى في les groupes. ولا كانوا les FAR الاولين في ال groupe ديالهم في Champions League وغاديين وكيربحوا الترجي وكيربحوا، غنقول هذا في مستوى، وريني ملي يقدر يكون. بالحق ملي كتلعب غير البطوله، كتلعب كل 15 يوم، كيسحب لك غتدخل في هاد groupe وتحيد شكون في هاد groupe. كنشوف واحد لعب في فالونس، واحد لعب في فرنسا، واحد لعب في مانشستر يونايتد، واحد لعب في بولون، واحد لعب في مارسي، واحد لعب في جينك. قولي لعب دي Champions League بحال اللي دار جبران. جبران دابا ما كاينش. بحال اللي دار جبران، دا Champions League، هو في Coupe du Monde. سهلة الكره بالنسبة لي، ما كانش بطوله، ما كانش اللي تزاد في برا. حنا عندنا passeport خضار وهذا اللي مهم. وديما قلتها ملي دخلت، اللي عنده passeport خضار كيستاهل غيجي. الحق انا بالنسبة لي، باش نساليو، من بعد نساليو بهذا الشيء باش يفهموها، انا الضغط عندي، الظهر ديالي كبير، ما يدخلوش في راسي يديروا لي انستغرام ولا تويتر، نديروا هذا يستاهل، هذا يستاهل، ولا ياخذ في الراديو والله تيستاهل، سالا يستاهل. اجي حيدهم، يستاهل، ماركي لي 20 ويستاهل. ما تكذبوش على راسكم. وحتى حنا كصحفيين وكجمهور خصنا نكبروا. غنورغانيزو la Coupe du Monde 2030، ديك هادي ديال القديم ديال الهضره، غندفعو، غنقول لك وفي التليفون. علاش انا عشت انا ديال البطوله، هادشي كنضحك انا. شفتي يا ولدي، انا غندافع عليك، غنسولو. غير كتكذب على الولد. قول له يخدم ويخرج على برا. هو كويري يجيو يشريو 5 مليون اورو في club ديالو، يمشي يستاهل على برا في l'Europe، يلعب Champions League بحال اللي دار اكرد، بحال اللي دار اكر، بحال اللي دار بونو، بحال اللي دار اوناحي، بحال اللي دار النسيري، بحال اللي دار كهبي. كهبي مشى لقطر، ما كانش في منتخب، رجع لاولمبياكوس كيماركي، هو هنا. ما ظلمت حتى شي واحد، ولا ظلمتو الله كيشوف. ما ظلمتوش. علاش ما كنبغيش ولا اللي يستاهل غيكون هنا. وان شاء الله بحال اللي قلت لكم في Coupe du Monde غنمشيو مجموعين ان شاء الله، غنخدموا، غنفرحوا الشعب ديالنا.